طبعا اليوم بس كنت أبغى منكم إنكم تشتركون بقناة هذه البنت. الحين بكتب لكم إياها. صبر معليكم إن أنا مشتركة فيكم. لا صح أنا ماني مشتركة عند البنت. الحين بوريكم قناتها. معليكم تمام. هذه قناة البنت. اصبروا. هذه مس بنت. وبس اليوم أبغاكم تشتركون عندها وزيد يعني كأن يعني أنا قاعدة أنشر لها، وكنت بس أبغاكم بس تشتركون بقناتها وتحطون حلقات وتدعمونها كذا. شوفوا كتبت ممكن بس تعطي مقابل انتو ولا تبي مقابل يعني ما أعطيك شيء. ما أدري خلاص بدون مقابل ثاني كذا بنشر. المهم بس كنت أبغاكم تشتركون بقناة البنت وبس. أحبكم.